هو هو ناينا، هو هلأ عم يعمل حاله إنه حباب ولطيف كتير. لا يا عمتي، بس كان لازم تشوفي وشه لما قالت له راجني إنه هي رح تضل معك مشان تعتني فيكي. شوني اللي مو صح؟ جاوبني يلا، مو هيك؟ لا يا عمتي، شو هالحكي؟ أنا صار لازم أمشي. راجني أكيد بده إياكي تكوني معه. روحي يلا، روحي. ايه يلا اعملي مثل ما قالت لك، روحي. لا، أنا لازم أعطي الدواء لحماتي. ردي علي، هلأ بزعل منك بنتي. خلص عم قلك أنا منيحة، روحي. ليكي هي سدهارت وآنيا هون ليعتنوا فيه، هنن بيعطوني أدويتي. يلا روحي. يلا يا روحي، اسمعي منا وقومي بلا ما تزعل منك. ما فيك إلا ما تحكي ميتور، أنت شو دخلك بحديثنا؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.